نفسك تسافر وحسبتها كتير بس برضو التكلفة عالية، وانتي نفسك تسافري بس اهلك مش موافقين. انا بقى هجيب لكم العالم كله لحد عندكم. كل فيديو بقدمه برحلة جديدة في مكان جديد ومختلف في العالم. كل اللي عليك لو انت اول مرة تشوفني تعمل لايك وسبسكرايب للقناة وتفعل الجرس عشان تشوف كل جديد، وما تنساش شعارنا live like traveler. ويلا بينا نبدأ رحلتنا. القارة اللي معانا النهاردة هي أوروبا. تعتبر أوروبا شبه جزيرة كبيرة، وهنلاقي إن الجزء الغربي الممتد من أوراسيا. وبالمناسبة أوراسيا دي عبارة عن كتلة أرضية مساحتها حوالي 54 مليون كيلومتر مربع، وبتتكون من قارة أوروبا وقارة آسيا. المهم هنرجع لموضوعنا تاني، إننا هنلاقي أوروبا في الجزء الغربي الممتد من أوراسيا، من جبال الأورال وجبال القوقاز وبحر قزوين من الشرق، والمحيط الأطلسي من الغرب، والبحر الأبيض المتوسط والبحر الأسود ومنطقة القوقاز من الجنوب، والمحيط المتجمد الشمالي من الشمال. أوروبا بتعتبر قارة صغيرة بالنسبة لباقي القارات، ولكن طبعا أستراليا أصغر منها. كلمة أوروبا أصلها إغريقي وباليونانية إفروبي، ومعناها الوجه العريض. مساحة أوروبا حوالي 10.180 مليون كيلومتر مربع، يعني واخدة حوالي 7% من مساحة الأرض، وبتحتل المركز الثالث من حيث عدد السكان في العالم، اللي بيوصل تقريبا لحوالي 741 مليون نسمة، يعني 11% من سكان الأرض. أوروبا فيها حوالي 50 دولة، أكبر واحدة فيهم هي روسيا اللي واخدة حوالي 40% من مساحة أوروبا، وأصغر دولة في القارة الأوروبية هي الفاتيكان. لعبت أوروبا دور كبير جدا وكان بارز جدا في الشؤون العالمية من أول القرن ال15، وبالتحديد بعد بداية الاستعمار. فهنلاقي ان الدول الأوروبية كانت مسيطرة بين القرنين ال16 وال20 على أمريكتين، اللي هي أمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية، ومعظم أفريقيا وأوقيانوسيا ومناطق كبيرة في آسيا. ده غير ان الثورة الصناعية اللي بدأت في بريطانيا العظمى في أواخر القرن ال18 عملت تغيرات اقتصادية وثقافية واجتماعية كمان كبيرة قوي في أوروبا. ومش هنقدر ننسى كمان ان معظم الحربين العالميتين اتركزوا في أوروبا، وده ساهم بشكل كبير في تراجع الهيمنة الأوروبية الغربية على الشؤون العالمية في نص القرن العشرين، بعد ما اتنقلت للولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي. بكمية التغيرات اللي حصلت في أوروبا، وبالرغم من أن القارة كمان مساحتها صغيرة، كل ده أدى لاختلافات كتيرة وكبيرة في الثقافات واللغات والعملة، حتى في الأديان. الغريب بقى أن أوروبا فيها حوالي 50 لغة و100 لهجة، وطبعا مع كمية اللغات دي في مساحة صغيرة كده، ده بيخليها مكان رائع وفريد للسياحة وتعلم لغة جديدة وإتقانها كمان. ومن هنا هنقول أهم 10 لغات موجودين في القارة الأوروبية. بتيجي في المركز الأول اللغة الروسية، وبيتكلم بيها حوالي 140 مليون متحدث أصلي في القارة. المركز الثاني اللغة الألمانية، وحوالي أكتر من 95 مليون متحدث أصلي بالقارة. المركز الثالث اللغة الفرنسية، وبيتكلم بيها حوالي 80 مليون متحدث أصلي. أما المركز الرابع فهي اللغة التركية، حوالي 78 مليون متحدث ليها. المركز الخامس اللغة الإيطالية، حوالي 60 مليون متحدث بيها. المركز السادس وهي اللغة الإنجليزية، وبرضه بيتحدث بيها حوالي 60 مليون متحدث أصلي في القارة. أما المركز السابع فهي اللغة الأسبانية، وبيتحدث بيها حوالي 43 مليون شخص. أما المركز الثامن فبتكون للغة البولندية، وبيتحدث بيها حوالي 36 مليون شخص. المركز التاسع اللغة الأوكرانية، وبيتحدث بيها 27 مليون شخص. والمركز العاشر والأخير اللغة الهولندية، وبيتحدث بيها حوالي 22 مليون شخص. بكده هنلاقي ان مفيش لغة واحدة رسمية في القارة، عشان زي ما قلنا ان في اختلافات كتيرة وكبيرة في الثقافة الأوروبية. اكتر العملات بقى المستخدمة هي اليورو. وبرضه هنرجع تاني ونقول وباختلاف الثقافات الكتيرة في أوروبا كمان اختلفت الأديان. في أديان كتيرة قوي في أوروبا، لكن بتعتبر المسيحية هي الديانة الرسمية والأكبر في دول الاتحاد الأوروبي. ودي كانت رحلتنا النهاردة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، واستنوني في رحلة تانية مع وورلد ان سكند.